السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مطرنا بفضل الله، الحمد لله، ربي اللي عطانا هذا الغيث. معليش، رعود هذه ربي داير لها خير ما عند ربي ان شاء الله. عند كل واد تاع مكرر، السلطات تاع ولاية سيدي بلعباس. هذا واد مكرر الاول تاع سيدي بلعباس اللي فيه وسط المدينه، ها هو عامر حتى للفم تربى يطرطق. هذا وين يروح يكب في ال barrage تاع الشرفة، ولاية معسكر، دايرة سيق. Barrage جاي في وسط الشعاب، ما كان لا ارض زراعية حداه لا والو، جاي في وسط الشعاب. بلد ولاية سيدي بلعباس. هذا الواد مكرر بالك يتمشى في قلب تاع سيدي بلعباس واحد 150 كيلومتر ولا 160 كيلومتر تاع ما هكا تاع رعود. Déjà بلعباس بكري كان معروفة بيجي فيها الوقت الاوت كيما هكا وسيبتوم يجي فيها الرعود بزاف. عبيها البراجات، كان الماء المياه الجوفيه تاعها كانت طالعه. كيما دروك الجفاف هذه 5 سنين ولا 6 سنين ضرب ولاية الغرب الجزائري كامل، ال pH في التربة طلع، donc تدي الخضر الموسمية والفواكه الموسمية كيما الدلاع والبطيخ. منطقة سيدي بلعباس راه يجي صامت على ال pH راه طالع والما نشف. مؤخرا عندها واحد المدة تاع 20 عام ولا ها كيما هذا الواد الثاني اللي دايرينه، ها هو ثاني راه عامر، على بال ما يطرطقش الواد تاع سيدي بلعباس الاول. هي هذه باش يعمروا barrage تاع الطابيه اللي خدموه في مده تاع 20 سنه، راه خاوي ناشف، يفوت عليه الواد وما يعمروش. علاه ما يعمروش؟ العلم عند الله. بصح هذيك يعمروا ال barrage تاع الطابيه، الحسيان غادي كاع يزيد فيهم من يطلع فيهم الماء، الجفاف يقل، الناس فلاحة وكاع الناس بدات تهجر، بدات تبيع في الارض تاعها وكاع. على الحسيان ما كانش، الناس حفرتها 120 متر، 140 متر، ما كانش. اديها من ولاية سيدي بلعباس، منطقة جنوبيه، وروح سيدي علي بنيوب، سيدي الحسن، بوشبكه، هادو الماء كاع ما كانش. وطريق تلاغ كذلك الماء كاع قل. علاه يروح يكب في الشرفة؟ على ما تستغلاش ولاية سيدي بلعباس هي الاولى تعمر barrage تاع طابيه، تعمر ثاني barrage تاع بحيرة سيدي محمد بن علي. كي تعمر هذيك و déborder، تعمر barrage تاع صارنو. Barrage تاع صارنو راه خاوي، ما باقيش فيه قطرة تاع الماء، الحوت راه يموت. على ما يعمروش هذه وعلى ما يزيدوش يبنوا barrage واحد اخر؟ هذه هي المشاريع التنموية الاولى، انتاج محلي ودعم اقتصاد الوطن. تعرف انا كيما هكذا بلعباس ما تسحقاش trottoir بال béton، كل عام يهرسوا بتريطوار، ما يسحقاش rond-point جديد. ها الواد، ها شوفوا الواد، راك تشوفوا فيه، ها هو طالع. حنا في la DIA تاع بوسكي. علاه هذا ال message؟ داك ما ننتقد انا حتى واحد، انا مواطن بسيط تحت لي مجرد راي. Normalement ولاية سيدي بلعباس تشوف الحلول هادو هما الاولى. علاه؟ الشعب، قدره شرائية تاع الشعب اللي يكون الانتاج الوطني. Donc شي يقول لك الفلاح راه يبيع طوماطيس غاليه، باينة بلي بلعباس بكري كان الصيف طوماطيس، دلاع، بطيخ، هذوك ما تخطيش. Donc ما مش يخدموها. Donc بلعباس ولات هي تجيب من السوق تاع تيغني في معسكر ولا من مستغانم خضرة اللي جايبينها من الصحراء. هذا ال message للسلطات تاع ولاية سيدي بلعباس وال maire ولا الدائرة تاع سيدي بنيوب وتاع الطابيه، هادو يشوفوا حل وربي فيه الخير ان شاء الله.